الحين نجرب الكيك ونشوف الطعم. إيلاف. لمن؟ إيلاف؟ إيلاف منو قدش؟ تعالي ماما، أكو بحط لك في الصحن. شوي. Okay، هذه كيكة شنو؟ Pistachio fruit. Pistachio fruit. يعني ذيك على فواكه وهذه pistachio مع الفواكه. Thank you. شوفوا في فرق بين هذه الكيكه، كلهم بعد 9 دينار 900. شوفوا شلون تشكيلتها راقيه، والله فنان صراحه. نحب نجرب انواع الكيك. هذه كيكه، وفي عندهم بعد 9 دينار 900 ال fruit اللي موجود عندهم هذه وموجود عندهم هذه. بس شوي، بس عشان بس بصور. تروح بس يمين دقيقة، لأن أبغي الفيديو في ال fruit وفي معاهم ال pistachio fruit. تسلم ايدك، هاي وجههم. Wait. صمصة مالتهم حلوة. مريم العصفور. انزين، بجرب الطعام. لذيذ. لذيذ، عجبك المكونات؟ خلينا نجرب ال pistachio cake مالتهم. قصدي سان سباستيان. قصدي سان سباسيون. هاي mango cake. Mango cake. بس دقيقة نجرب السان سباسيون. عجيبة وخفيفة. إذا خلود قالت عجيبة وخفيفة، يعني عجيبة وخفيفة. هاي mango cake. Mango cake، لا تقول بعد 9 دينار 900، بعد 9 دينار 900. أكيد. 9 دينار 900 ال mango cake، مستحيل تحصلون هذا السعر على مانجو ب 9 دينار، يعني 99 ريال. ما في، هذا عرض قوي، كيلو كامل وحواليه فواكه اللي هو الفراولة وداخل الكيكة. زين، مكونات داخل بعد مانجو؟ هاي مانجو. من داخل بعد مانجو. Fresh. وفي بسكوت. مانجو fresh داخل. ايه، قطع مانجو. التوصيل مجانا لمدة أسبوع. العرض على جميع الكيكات 99 ريال، يعني 9 دينار و900. لحقوا على العرض يا جماعة. حتى إذا ما عندك مناسبة تقدرين مثلا تطرشين لوحدة مشهورة تحبينها مثلا. ليش أضبط نفسي؟ تضحك خلود. يعني مثلا شوفوا شلون mango cake 9 دينار و900. هي من تحت. محل في الرفاع، حسابهم دشوا الحين. هي ضيفوهم. من تحت بسكوت. ترى راح تحتاجون المحل. ليش قلت لكم ضيفوا حسابهم؟ ضيفوا حسابهم لان يوم من الايام بتحتاجوا، بتقولون اوه شيخه اعلنت لذاك المحل عنده انواع من الكيك واسعاره حلوه، بترجعون له. اذا ما بتشترين حجم كبير تقدرين تشترين حجم صغير، تجين تاكلين ويا صديقتك، تحتفلين بعيد ميلادها هني. عندهم صغار. أصغر كيك. عندهم انواع، كل الكيكات صغار صح؟ كلهم موجود صغار. تفضل شيف. كمان. خلصتينا عني ماما، ما جربتها عندي. الأبغي عليها الفواكه، حلوة حلوة لذيذة السان سباسيان، بس أنا أبغي فواكه. حط الفاكهة عليه، صراحة لذيذة. عجبك خلود صح؟ السان سباسيان إبداع، وايد لذيذة. 9 دينار 900. إذا وين صغار. هم؟ صغار كم دينار أتوقع. دينار. دينار. عليكم السلام. انزين، نجرب ال fruit الحين وياكم. نعطي خلود اللي تجربه. وين ملعقش عشان تجربين؟ لحظة نجيب الكلينكس. لحظة ماما، مكان تلعوز شوي. Happy birthday. لحقوا على العرض يا جماعة، 9 دينار 900. أنا صورت فيديوهات بعدين أنزلهم. Happy birthday. يلا جربي. لا، أول بعدين هذه صح؟ أتوقع. يفتحون هذه أول. ال mango cake شكلها خطيرة صح؟ لا تخربينها. لحظة لحظة، قربي وجهي عشان تطلع في الكاميرا. خربتها خربتها خربتها. يلا جربي. انتي ما بلعتينا، صبري بلعيها اول. اول بلعيها خلينا نشوف. الحين دوري اجربها تشوف. لا ما اتحمل ماما، ما يصير. حلوة؟ لازم اخذ دي. خفيفة صدق، مكوناتها من داخل مو حالية، خفيفة خفيفة ما شاء الله. خفيفة جدا. بس أنسى الإسلام أكثر، أثقل منها بشوي. عجيبة كلش، مو حالية، عجبتني والله. إي صدق حالي. مو حالية، عجيبة. أحس نطاق. حتى قطع المانجو ماله fresh. المطعم قصدي الكافيه كيكاته اللي جربتها عند سان سبستيان ال fruit cake خطير. جميع الكيكات ب9 دينار و900، لحقوا العرض مدة أسبوع. التوصيل مجانا، يعني ما بتطلعون فلوس بعد، توصيل مجانا. خلود عفستينها عفاس. كملي يا ماما كملي، عجبتنها صراحة. هذه خطيرة خطيرة، خفيفة كأنها كيكة على آيس كريم على شيء بارد، وايد حلوة. الكبيرة طبعا نفس الطعم. كبيرة نفس الطعم، غير سان سبستيان طعمها لا. مختلف. الكبيرة اللي من كذي. شنو الكبيرة يعني؟ الكبيرة اللي كذي. okay، الكبير اكيد نفس الطعم، بس هم مسوين حجم صغير عشان test تجرب يعني. هذا اسم الحساب كتبوه، تقدرون تضيفونهم تخلونه في قائمة اللي راح تطلبون من عندهم. بس صراحة فرصة هالاسبوع ان كل الكيكات سعرها حلو. زين خلينا نشوف مشروباتهم. Excuse me. What about the drink? Show me the drink please. عندهم مشروبات، خلينا نشوف مشروباتهم. خلاص نشيلها؟ نسوي take away؟ عشان نودي سعدية ونكملها الليلة. أنا نسوي take away؟ تسأليني أنا. الشيف مالهم خبرة 23 سنة من تونس. الشيف أشوفه طيب، التونسيين وايد طيبين ما شاء الله تبارك الرحمن، طيبين بزاف بزاف. حاولت. يلا خليني بشيل هذا لماما. تقعد كلامين. مغربي على تونسي بزاف بزاف. الشيف فنان مالت المحل، مال المحل. ما فيها سكر واجد، الكيك كلش خفيف. خليني ماما، انا قاعده اشيله وانتي تاكلين، بس لا خليني بودي ليها. خلاص يا خلود. هي خليني تشوفي. يا اول شيء راح نبتدي بكيكه السان سبستيان. Okay, can you the bigger one I want for the live. زين هاي كيكة السان سبستيان، طبعا مسوين عليها عرض لمدة اسبوع، بيكون سعرها 9 دينار 900. راح نجربها. يجي الصوص شوكليت ويجي عندهم صوص على فراولة، ويجي بعد عندهم حجم صغير حق اذا بتجين ويا صديقش عازمتنا. How much this one, this one? 2.5. 2.5، يعني تاخذون الكبيرة اقتصادية أكثر. هاي الكبيرة 9 دينار 900. يلا نجرب الصغيرة. خلود تجربين؟ نجرب الصغيرة. هاي حجم صغير وفي حجم كبير. الحجم الكبير 9 دينار 900. كل الكيك عندهم لمدة أسبوع 9 دينار و900. شوفوا ال fruit فيها ما شاء الله بكثرة. طبعا عندهم تقريبا 10 كيكات كل واحدة غير. في شغلهم حلو ومكانهم حلو مرتب، يصلح للقعدات للصديقات، وطالع الفلتر من خشمي. انزين. زين، الحين ما يصير نجربها، لازم نحط عليها صوص. No chocolate? This one. Okay، تعالوا هني عشان تشوفونك المتابعين. هذا الشيف، عليكم السلام، اللي يسوي الكيكات هني هالصوب عشان تبين. يلا عرفنا على نفسك. اسمي مالك من تونس. والنعم. اشتغلنا في فرنسا، ايطاليا، الخليج العربي. ما شاء الله، مشتغل في دول أوروبية كلها. اكيد. انزين. 23 سنة خبره في المشاريع. 17 سنة تقريبا وانت صانع كيك. 23 سنه. 23، والنعم فيك. راح تقدم لنا الصوص اللي يجي مع السان سيبستيان، اللي هو الشوكلت او الفراولة؟ Chocolate. ال chocolate. حاليا راح يحط لنا الصوص، بس بيعرفنا على جميع الكيكات بعد. تفضل، حطه، تفضل، يلا. تمام. زين، شنو الانواع الكيك اللي تقدمونها في محل اسمه ال coffee shop؟ شو اسمه؟ Coffee shop اسمه، لا، نسيت، لسه جديد هنا في ال coffee shop. زين، شنو الكيكات اللي عندكم حاليا؟ أساسي بس. كيكة سان سيبستيان و fruit cake، وبعد شنو؟ عندنا rose de sable، هاي تيجي بالتوت كمان. تجيب للمتابعين تراويهم؟ تمام، بجيب لك. إيه. حبه هلا بوريها. راح نجرب احنا، بس اذا ما عليكم امر تعطونا سكين وملعقه زياده. أحس بينكب علي. يلا يا جماعه، ثبتوا اسم المحل، موجود في الرفاع، ترى المحل جديد. خلود، بتقصينها عنا؟ لا تخربينها عشان شو اسمه. يا جماعة، لحقوا على العرض في البحرين في الرفاع، مسوين جميع الكيكات على 9 دينار 900 والتوصيل مجانا. العرض طول هذا الأسبوع. خلي ماما، لا تلعزروش، خلي. شكرا اللي كتبوا ال account مال المحل، الله يسعدكم. هذا المحل، ال underscore طويل يا جماعة. هذا المحل موجود في الرفاع، التوصيل مجانا لمدة أسبوع مع هذا العرض. يلا عرفنا على الكيكة، شو اسمها؟ ما ينسمع صوتك. هاي. عطني إياها. كيكة rose de sable. اسمها rose. Rose de sable. بعد عليها عرض ب9 دينار و900. شنو مكوناتها؟ شنو مكونات الكيكة؟ مكوناتها mousse chocolate. أيوة. و sponge فرنسي. والصوص صوص fruit. صوص ال fruit. ايوه. هاي أول مرة أنا أشوف الكيكة. هاي rose de sable. هاي جديدة؟ مو موجودة في البحرين؟ لا. اسمها شنو؟ يا جماعة. Rose de sable. يا جماعة، برا البحرين عندكم دي الكيكة؟ أنا أعلن على طول، أول مرة أشوف دي الكيكة. عندكم إياها في بلدانكم ولا لا؟ يلا قولوا لنا، هاي جديدة في البحرين. موجودة عندكم؟ يقولون موجودة. موجودة. في بلدان الثانية إيه. يوم. بس البحرين أنا ما شفت صراحة. أنا أعلن بس ما شفت الكيكة هاي. زين، مو موجودة عندهم في بلدان كاتبين عندنا، واحنا تقول لا، هاي موجودة في الجنة. زين، تعطينا بعد كيكة ثانية نشوف شنو مكوناتها. كلهم عليهم عرض، كل الكيكات. يلا خلود. هاي لازم أشيلها. يلا قطعي انتي. لا، هاي لازم أشيلها. هذا بطلة 1، تعال وياي، شيل السكين لا يعطونا. 1، 2. كم هاي الومبرا. شو اسمها الكيكة؟ هاي الومبرا، هاي فرنسية. كيكة فرنسية. هاي جديدة منزلينها اليوم. كيكة فرنسية اليوم منزلينها، بعد مسوينها ب9 دينار 900. يا ويلي، لحقوا على العرض، ثقيلة. كلها شوكولاتة. كلها شوكليت ب9 دينار 900. في داخل بعد مسوين حواليها كلها كندر. كلها chocolate. Chocolate. مظبوط. شوفوا شلون هاي اليوم نازلة عندهم ب9 دينار 900، يعني 99 ريال كيلو كامل. اغتنموا الفرصة والتوصيل مجانا في البحرين. شوفوا شلون ما شاء الله، هي تكفي تقريبا من 8 إلى 15 شخص أتوقع، صح؟ اي مظبوط. من 8 الى 9 الى 15، لان انا صانعه كيك سابقا فاعرف الحجم يناسب كم. لحقوا على العرض، 9 دينار و900. قلت لي مكوناتها كلها شوكليت. كلها شوكليت. تفضل. ماشي شوكليت. حلو. نحتاج صحن عشان الكيك. زين، قصة بنات، كله عرض، كله عرض. لحقوا على العرض لان المحل توه جديد، فحابين يدلعونكم، يسوون لكم عروض عشان تشوفون مكونات الكيك. اي شهي. احب ننتظر بس يجيبون صحن. بنات، الحساب الشخطة مو فوق، underscore تحت، تحت. غلط، انتوا قاعد تعطون الحساب غلط، لازم underscore تحت. شنو هاي الكيكة؟ هاي pistachio نوتيلا. pistachio نوتيلا. تخيلوا كم؟ 9 دينار و900، 9 دينار و900 يا جماعة. هاي pistachio مع نوتيلا، للتجمع جمعاتكم، للأهالي، للأعياد ميلاد، للمناسبات، عيد ميلاد زوجك، أنت تشتغلين في مكتب تبغين تودين للموظفين بمناسبة، الله يبعد عنكم الشر، بمناسبة مرض السرطان تودين المكتب، احتفالية بسيطة، موجودة عندهم لمدة أسبوع، 9 دينار و900. تسلم ايدك. شوف الباقي، بس تقول لها تعطينا صحن عشان نجرب الكيك. المحل موجود في الرفاع، التوصيل عندهم مجانا، وانتين قاعدة في البيت تكلمينهم الحين ويوصلش مجانا مع هذا العرض لمدة اسبوع فقط. لحقوا على العرض، وايد عندهم انواع للكيك. الحين بيجيبون، نطر شوي خلود. بنات، اعطونا الحساب عدل، قاعد تكتبونه غلط، قاعد تكتبونه غلط. هذا الصح، شوفوا مريم كتبته صح. ال underscore لازم تكون تحت. والمحل فيه يصلح القعدات ويصلح تعزمين عيد ميلاد صديقش بحجم صغير. شوفون حجم الكيك الصغير، عندهم احجام صغيرة يا جماعة بعد. تفضل. تمام، هاي لوتس كيك. هاي لوتس كيك. كيك. مسوونها على طريقتها الخاصة، طبعا هي تشكيلتك صح؟ ايوه. بعد 9 دينار و900. لوتس كيك موجود في محل ليلارين، موجود في الرفاع. تفضل. ما جابت لي صحن كبر؟ okay، وشوكة زيادة بعد. عندهم كيكات صغار، تحتفلين عيد ميلاد صديقة هني، المكان راقي. Excuse me, one more. عيد ميلاد ما اي واحدة عيد ميلاد صديقته تقدرون تجون المكان لانه كشخه. خلونا نرويكم المكان كشخته. شوفوا، تقدرون تجون هني، هذه الكيكات وهذا المكان وهذا ديكور المكان. شوفوا شلون قعدات هني، وهني بعد عندهم مشروبات تقدرون تتفضلون. احنا حاطين اغراضنا هني وكذا، عفسنا المكان شوي عشان تص لهم حبوب البذور. هذا حبوب شنو هاي؟ يعرفون المتابعين. هاي شنو الحب اللي داخل يجي؟ أمي كلها تجيب. اللي يجي معاه شنو هذا الحب يا جماعة؟ خبرونا. اسم الحساب؟ تبى ثبتة. Passion fruit، هذا passion fruit. هي لا بس. هاي fruit، ما هو fruit صغيرة اسمها passion اعتقد، صح؟ ما ادري شنو هاي الحب. Excuse me? Chef, I want to talk with the chef. ابغى اساله شنو هاي الحب؟ Okay. Sorry، بس هذا شنو الحب هذا اللي يجي مع العصير؟ كيف؟ هذا passion fruit، شنو هاي الحب اللي يجي معه؟ هاي عندك الباريستا اللي يقول لك. شنو؟ الباريستا هو اللي نادها، نادها، اسالها شنو هاي؟ لانه هو صانع كيك، ما شو اسمه. هذا تشوف. What's content of this one? What this? Passion fruit. This one passion? Yes. اسمها فاكهة اسمها passion fruit. Thank you. الفاكهة نفسها اسمها passion. استمتعنا وياكم، لا تنسون العرض، جميع الكيكات 9 دينار 900، بالسعودي 99 ريال. اذا انتين قاعدة في فندق في البحرين وجاية من السعودية او من الكويت او من قطر تقدرين تطلبين كيكة بذور الشيا. وانتي في الفندق، التوصيل مجانا لجميع المحل. لا تخافين. لجميع مناطق البحرين، التوصيل مجانا لجميع الكيكات. هاي مو حبوب الشيا، انا اعرف حبوب الشيا اسوي به. هذه مو حبوب الشيا يا جماعه، غير. المحل موجود في الرفاع، التوصيل مجانا لجميع الكيكات. إلهنا نجمة. اللي نجمة. تقول غالي، ترى اسعار الكيكه اعلى من هذا، بس مسوين عرض اليكم جميع الكيكات 9 دينار 900. نجمة، شفت تعليقش. وشفتون الشيف من تونس، عنده خبره 23 سنه. دائما كان يصنع الكيك في فرنسا، في البلدان الاوروبيه. يلا نقوم خلود، يلا يا ماما، مشينا. طعمه غريب. تبين شيء بعد نسوي take away نوديه للشغاله؟ اي، خلنا شو اسمه، بس هذا تبين نودي لحمود وش اسمه. Oh, this way. Where is the takeaway cake? Sebastian, there is. شكرا نجمة، شفت الحين نجمة. أنا شفتها. شفت ثبت حساب. كانت قلوب. حاطة قلوب، شفتها. ودي الكيكة عجبتني وايد، حلوة، حتى مالت الفواكه لذيذة. من يوم رايح لازم نطلب من عندهم، ندعمهم لأن كيكاتهم حلوة. مسموح. والمحل راقي. دلال كلهم. شنو؟ دلال. شوفوا شوفوا، نراويكم حتى عندهم شنو صغار، شوفوا. حتى حق شيء رجل فيه. شوفوا عندهم صغار بعد، كلهم مسوين عليه عرض. Thank you. حتى حق شيء ما فيه. يلا خلنا. حتى كل حق شيء. I need somebody want my car. Okay. ما أعرف إنجليزي، أخبط. تبين شيء بعد خلود؟ خلاص؟ Okay. ماما شوفي. لحظة دقيقة أصوره وهي تودي الكيكة. شوفوا محلهم صاير في الرفاع، هذا المحل، تقدرون تجون تتفضلون. كم هذا المحل. طيب. هذا المحل موجود في الرفاع، طاح، موجود في الرفاع عند شاورما بارك. هذا موجود هني محل الكيك، وهذا الشيف طلع خلص دوامه من تونس، خلص دوامه، وهذا المحل. حياكم الله، كيكهم لذيذ خفيف، الصراحة كلش مو حالي، عجيب. ما عليكم اللي قاعدين يكتبون كلام يخربطون، هذا لين دايما يروحون للمشاهير وكذا. Come, come here. Tell my followers what's this? Ma'am, this is the ocean blue. What? Ocean blue mojito. Ocean Blue Mojito. خلود بن. Again, again. Ocean blue mojito. Ocean. Ocean blue. Again, I will should video. Ocean blue mojito. Yes. Can you again remove this one and bring tissue? خربت. ما عليه، خلينا غربلة، بس أبي أخذ فيديو. لا ما فيها شيء، عشان تشوف الصوت. لا تروحي من هناك، بصورها هي مني ماما. بس أنا عشان أثبت. عشان تثبتين، أحلى من تثبت. عسل عسل. برشا برشا، تونس يقولون برشا برشا. أنا شنو برشا برشا؟ Come here, come here. ماما شيلي ليش؟ 1 2. Okay, come. Okay. يلا خلود، تبي تجربينه؟ والله اني اجرب. جرب أول. بسم الله، نجرب. حطوني. شيلي ماما، شيلي ليش، لا تحطي شيء. يقولون لازم يحركونه، صح؟ عشان السكر. عشان السكر. عشان يفوز الطعم ماله. طيب حتى عشان يلا دورش دورش، لا مو لازم. لا باكل، بشرب بشرب. هو منعش منعش صراحة، شلون بتفتحينه؟ ما تحب الموهيتو. لا عادي اشرب الموهيتو، هاي عادي اشربه. يعني نفس طعم اللي في المحلات، عرفت شو؟ نفس الشيء، يعني موهيتو نفس اللي في المحل. يلا شربي. ايش رايك في الطعم؟ قولي للمتابعين، طلعي وجهك. نفس المحلات صح؟ غير؟ وش اللي غير؟ تروح لربعها وتثبت حساباتهم، الله يغفر. والله مو ربعي. رايحة لوجدان، كنتي بتثبتين وجدان. ايرين. وحين ريم تروح لربعها المشرفات وتثبتهم. هاي ريم لا صديقتنا، شفتون؟ عاقلة خلود، والله عاقلة. عاقلة. عاقلة، ما عليكم، تدور ربعها، لأن كله يكلمونا في سناب، أعقل من خلود ما في. احس طعمه اول مرة اجرب. حبيتينا؟ خلود تقول إن حبته وايد حلو. نسألهم how much this one؟ 100. How much؟ بقول لك شوي. Wait. Okay. شيخة ما تجين تركيا؟ لي سفرة نهاية شهر 11 تركيا. بشيخة ما تحبي الترابيزون؟ Ma'am, we have a promotion, one BD. One BD only? It's an offer for 1 week only, ma'am. The original, All? the original price is 1.5. Only 1 week, one BD. This one and what? All drink. يا جماعة لحقوا على مشروباتهم على دينار فقط لمدة أسبوع، one week. And another one. The other juice, ma'am. You make for me? Yes, ma'am. يلا okay. على دينار فقط لمدة أسبوع. To show please. Okay. لمدة أسبوع مع الكيكات دينار، يعني 10 ريال. يا جماعة تعالوا ليلارين كافيه، ضروري تجون، لحقوا على العرض. تجي ويا صديقك، تاخذين كيكة صغيرة، تاخذين شو اسمه ماما؟ موهيتو، هذا النوع اللي على blue. على اسعارهم وايد حلوه لمده اسبوع ابتداء من اليوم، لحقوا عليهم، بعدين انزل لكم فيديو. شلونك خلود؟ يقولون ليش احلى من اللي يبث لنا عمري ريم. يثبت، لا. يثبت. يبث. 1 دينار، كيكات كلهم على 9 دينار 900. على قولة امي. شنو؟ حركاتك؟ زين ليش تنخشين؟ تعالي، اسم المحل مثبت يا جماعة، كم مثبتينه هني. See, ma'am, here. Wait، شيلي ليش ماما ايدك. موهيتو احمر. Okay، كم؟ Thank you. الله على فراولة. احس ده احلى مرة. ويحطون لكم داخله فراولة. فراولة. Thank you. Ma'am, that is Don't berries. make another, but we have, look, strawberry and blue and what? This one, ma'am, berries, the red one. Berry, this one berry, and this one Ocean blue. Ocean blue, and what we have? Passion fruit. Passion fruit. I will. Okay, passion. خلي يجيبون ال passion كله على دينار، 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 10 ريال. لا تخربين، بنصور، بتجيب الثاني وخلي واحد، انا اخذ واحد، خلي هذا، خلي، قاعد اصور، قاعد اصوره. Passion بعد راح يجيبونه. ماما ثبتي اكي اسماء وغيره، حط روحي الاسماء فوق. ثبتي ثبتي اسماء كفو خلود. خلود رامي انتي وش رسمة على ايدش؟ 1 2 3. Okay خلود، هذا ال passion عجيب، انا امس جربته في المطعم اللي رحت هو فيه. هاي حب ولا شو؟ عجيب عجيب يا ماما هذا. هذا حب ولا شنو؟ مكونات ال passion شنو بنات؟ Wait خلود، صبري عشان اصور. ماما شيلي شيلي، ماما انا قاعدة ابعد اشياء. لا على دينار. فاكهة شنو؟ اقرأي، كاتبين فاكهة شنو؟ Group هاي. ماما جيبي العصير هني، لا تخربين المنظر، جيبي هذا هني بصور. خليها الصوت لان صورنا بس دقيقة. ما شنو؟ لا هي مكوناتها شيء بس ما ادري شيء. ريحتينا. شوفوا. في حب نفس هذا الحب مال هذا الليمون. حب الليمون. حاول. على دينار واحد فقط لمدة أسبوع. حكي هذا، تبغين هذا ولا هذا؟ مو نفس عادي ما شربنا منه. تبين هذا ولا هذا؟ غلط الطعم. تبين هذا ولا هذا؟ هذا. يلا حركي له مو محرك. في جرب ال passion عجيب. زين. يعني جربته أمس في المطعم. ما لعب في هذا. جيب المخبأ. أم بتنخش، من أحط لها الكاميرا تقول تنخش. خلود ليش تسوين كذي؟ هاي آخر شيء. اي بس تعالي من الصوت. زين ما طلعتي المتابعين يا خلاص أبين أبين. أخاف أجيب العيد. هذا رهيب ماما، جربي. أجيب العيد داخل. رهيب رهيب رهيب. دينار واحد. Excuse me? A drink delivery free or For one meal, no free. Drink same? I have delivery or no? I think no. No, only cake. العصيرات بس تجون المحل تستلمونه بدينار، ولكن الكيك مجانا التوصيل. بجرب بشوف هاي حب ولا شنو. حبيت الفراولة، لحظة خلينا نصور الفراولة. طعمه لا هو حب ولا حلو هو شيء بس ثاني. عجيب. هاي شنو؟ توت؟ جربتينه؟ ما خلطينا. أنا عندي ال passion مكوناته روعة. ذوق خلود يختلف عني، أنا عندي هذا حلو. ما أبي. جربي شوف. طعم شنو هذا؟ توت. طعم دواء. ما أدري إيش طعمه. هاي أحلى لذيذ. Come here. Tell my followers what's this? Ma'am, this is the ocean blue. What? Ocean blue mojito. Ocean Blue Mojito. خلود بن. Again. Ocean blue mojito. Ocean. Ocean blue. Again, I will shoot video. Ocean blue mojito. Yes. Can you again remove this one and bring tissue? خربت. ما عليه، خلنا غربلة بس أبي أخذ فيديو. لا ما فيها شيء عشان تشوف الصوت. لا تروحي من هناك، بصورها هي مني ماما. بس أنا عشان أثبت. عشان تثبتين أحلى من الثبت. عسل عسل. برشا برشا، تونس يقولون برشا برشا. أنا شنو برشا برشا؟ Come here, come here. ماما شيلي ليش؟ 1 2. Okay, come. Okay. يلا خلود، تبي تجربينه؟ والله أنا أجرب. جرب أول. بسم الله نجرب. حطهم. شيلي ماما، شيلي ليش لا تحطي شيء. يقولون لازم يحركونه صح؟ عشان السكر. عشان السكر هاي. عشان يفوت الطعم مال. طيب حتى شنو؟ يلا دورش دورش. لا مو لازم. بشربته بشربته. هو منعش. منعش صراحة، شلون بتفتحينه؟ ما تحب الموهيتو. لا عادي اشرب الموهيتو، هاي عادي اشربه. يعني نفس طعم اللي في المحلات، عرفت شو؟ نفس الشيء يعني، موهيتو نفس اللي في المحل. يلا شربي. شو رايك في الطعم؟ قولي للمتابعين، طلعي وجهك. نفس المحلات صح؟ غير؟ وش اللي غير؟ تروح لربعها وتثبت حساباتهم، الله يغفر. والله مو ربعي. رايحة لوجدان، كنتي بتثبتين وجدان. ايرين. وحين ريم تروح لربعها المشرفات وتثبتهم. ايرين. هاي ريم لا صديقتنا، شفتون؟ عاقلة خلود، والله عاقلة. عاقلة ما عليكم تدور ربعها، لأن كله يكلمونا في سناب. أعقل من خلود ما في. احس طعمه اول مرة اجربه. حبيتينا؟ خلود تقول إن حبته وايد حلو. نسألهم how much this one? 100. How much? بقول لك شوي. Wait. Okay. شيخة ما تجين تركيا؟ لي سفرة نهاية شهر 11 تركيا. كانت بشيخة ما تحبي الترابيزون. Ma'am, we have a promotion, one BD. One BD only? It's an offer for 1 week only, ma'am. The original, All? the original price is 1.5. Only 1 week, one BD. This one and what? All drink? يا جماعة لحقوا على مشروباتهم على دينار فقط لمدة أسبوع. One week. And another one The other juice, ma'am. you make for me? Yes, ma'am. يلا okay. على دينار فقط لمدة أسبوع. To show please. Okay. لمدة أسبوع مع الكيكات دينا يعني 10 ريال. يا جماعة تعالوا ليلارين كافيه، ضروري تجون، لحقوا على العرض. تجي ويا صديقك تاخذين كيكة صغيرة، تاخذين شو اسمه ماما؟ موهيتو، هذا النوع اللي على blue. على اسعارهم وايد حلوه لمده اسبوع، ابتداء من اليوم لحقوا عليهم، بعدين انزل لكم فيديو. شلونك خلود؟ يقولون ليش؟ احلى من اللي يبث لنا عمري ريم. يثبت. لا. يثبت. يبث. 1 دينار. كيكات كلهم على 9 دينار 900. على قولة أمي. شنو؟ حركاتك؟ زين ليش تنخشين؟ تعالي، اسم المحل مثبت يا جماعة، كم مثبتينه هني. See, ma'am, here. Wait، شيلي ايدك ماما، ايدك. موهيتو أحمر. Okay كم؟ Thank you. الله على فراولة. أحس ده أحلى مرة. ويحطون لكم داخله فراولة. فراولة وتوت. Thank you. Ma'am, that is Don't berries. make another, but we have lot strawberry and blue and what? This one, ma'am, berries, the red one. Berry, this one berry, and this one Ocean blue. Ocean blue, and what we have? Passion fruit. Passion fruit. I will. Okay, passion. خلي يجيبون ال passion كله على دينار، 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 10 ريال. لا تخربين، بنصور، بتجيب الثاني وخلي واحد، انا اخذ واحد، خلي هذا، خلي قاعد اصور، قاعد اصوره. Passion بعد راح يجيبونه. ماما ثبتي اكي اسماء وغيره، حط روحي الاسماء فوق. ثبتي اسماء كفو خلود. خلود رامي انتي وش رسمة على ايدش؟ 1 2 3. Okay خلود، هذا ال passion عجيب، انا امس جربته في المطعم اللي رحت فيه. هاي حب ولا شو؟ عجيب عجيب يا ماما هذا. هذا حب ولا شنو؟ مكونات ال passion شنو بنات؟ Wait خلود صبري عشان اصور. ماما شيلي شيلي. ماما انا قاعدة اباعد اشياء. كله على دينار. فاكهة شنو؟ اقرأي وكاتبين فاكهة شنو؟ Group High. ماما جيبي العصير هني، لا تخربين المنظر، جيبي هذا هني بصور. خليها الصوت لان صورنا بس دقيقة ها. ما شنو؟ لا هي مكوناتها شيء بس ما ادري شيء. ريحتينا شوف. في حب نفس هذا الحب مال هذا الليمون. حب الليمون. حاول. على دينار واحد فقط لمدة أسبوع. حكي هذا، تبغين هذا ولا هذا؟ مو نفس عادي ما شربنا منه. تبين هذا ولا هذا؟ الغلط اللي تبين هذا ولا هذا؟ هذا. يلا حركي له مو محرك. في جرب ال passion عجيب. زين. أنا جربته أمس في المطعم. ما العب في هذا. جيب المقطع. الحين بتنخش، من احط لها الكاميرا تقوم تنخش. خلود ليش تسوين كذي؟ هاي آخر شيء. اي بس تعالي من الصوت. زين ما طلعتي المتابعين. خلاص أبين أبين. خاف أجيب العيد. هذا رهيب ماما، جربي. أجيب العيد داخل. رهيب رهيب رهيب. دينار واحد. Excuse me? A drink delivery free or For one meal, no free. a drink same? I have delivery or no? I think no. No, only cake. العصيرات بس تجون المحل تستلمونه بدينار، ولكن الكيك مجانا التوصيل. بجرب لي بشوف هاي حب ولا شو. حبيت الفراولة، لحظة خلينا نصور الفراولة. طعمه لا هو حب ولا حلو هو شيء بس ثاني. عجيب. هاي شنو؟ توت؟ جربتينه؟ ما خلطينا. أنا عندي ال passion مكوناته روعة. ذوق خلود يختلف عني، أنا عندي هذا حلو. ما بد. جربي شوف. طعم شنو هذا؟ توت. طعم دواء. ما أدري إيش طعمه. هاي أحلى لذيذ. على عروضهم الحين نجرب الكيك ونشوف الطعم. إيلاف. لمن؟ إيلاف؟ إيلاف منو قدش؟ تعالي ماما بحط لك في الصحن. شوي. Okay، هذه كيكة شنو؟ Pistachio fruit. Pistachio fruit. يعني ذيك على فواكه وهذه pistachio مع الفواكه. Thank you. شوفوا في فرق بين هذه الكيكه، كلهم بعد 9 دينار 900. شوفوا شلون تشكيلتها راقيه، والله فنان صراحه. نحب نجرب انواع الكيك. هذه كيكه، وفي عندهم بعد 9 دينار 900 ال fruit. في موجود عندهم هذه وموجود عندهم هذه. بس شوي، بس عشان بس بصور. تروح بس يمين دقيقة، لأن أبغى الفيديو في ال fruit وفي معاهم ال pistachio fruit. تسلمي لك. هاي welcome. Wait. سمسم ما حلوة. مريم العصفور. انزين بجرب الطعام. لذيذ. لذيذ، عجبك المكونات؟ خلينا نجرب ال pistachio cake مالتهم. قصدي سان سباستيان. قصدي سان سباستيان. هاي mango cake. Mango cake. بس دقيقة نجرب السان سباستيان. عجيبة وخفيفة. إذا خلود قالت عجيبة وخفيفة، أنا عجيبة وخفيفة. هاي mango cake. Mango cake، لا تقول بعد 9 دينار 900. بعد 9 دينار 900. اكيد. 9 دينار و900 ال mango cake. مستحيل تحصلون هذا السعر على مانجو ب 9 دينار، يعني 99 ريال. ما في، هذا عرض قوي. كيلو كامل وحواليه فواكه اللي هو الفراولة وداخل الكيكة. انزين، مكونات داخل بعد مانجو؟ اي، مانجو كله. من داخل بعد مانجو. fresh. وفي بسكوت. مانجو fresh داخل. ايه، قطع مانجو. التوصيل مجانا لمدة أسبوع. العرض على جميع الكيكات 99 ريال، يعني 9 دينار و900. لحقوا على العرض يا جماعة. حتى إذا ما عندك مناسبة تقدرين مثلا تطرشين لوحدة مشهورة تحبينها مثلا. ليش أضبط نفسي؟ تضحك خلود. يعني مثلا شوفوا شلون mango cake 9 دينار و900. فيها من تحت. محل في الرفاع، حسابهم دشوا الحين. فيها ضيفوهم. من تحت بسكوت. ترى راح تحتاجون المحل. ليش قلت لكم ضيفوا حسابهم؟ ضيفوا حسابهم لان يوم من الايام بتحتاجوا، بتقولون اوه شيخه اعلنت لذاك المحل عنده انواع من الكيك واسعاره حلوه، بترجعون له. اذا ما بتشتري حجم كبير تقدرين تشترين حجم صغير، تجين تاكلين ويا صديقتك، تحتفلين بعيد ميلادها هني. عندهم صغار. أصغر كيك. عندهم انواع كل الكيكات صغار، صح؟ كلهم موجود صغار. تفضل شيف. كمان. خلصتينا عني، ما جربتها عدل. اقول عليها الفواكه حلوه حلوه لذيذه السان سيبستيان، بس انا ابغي فواكه. حط الفاكهه عليه، صراحه لذيذه. عجبش خلول، صح؟ سان سيبستيان ابداع، وايد لذيذه. 9 دينار 900. إذا ولا صغار. هم؟ الصغار كم دينار أتوقع. دينار. دينار. عليكم السلام. انزين، نجرب ال fruit الحين وياكم. نعطي خلود اللي تجربها. وين ملعقش عشان تجربين؟ لحظة نجيب الكلينكس. لحظة ماما، مكان تلعوز شوي. Happy birthday. لحقوا على العرض يا جماعة، 9 دينار 900. أنا صورت فيديوهات بعدين أنزلها. Happy birthday. يلا جربي. لا، أول بعد من هذه، صح؟ أتوقع. يفتحون هذه أول. ال mango cake شكلها خطيرة، صح؟ لا تخربينها. لحظة لحظة، قربي وجهي عشان تطلع في الكاميرا. خربتها خربتها خربتها. يلا جربي. انتي ما بلعتينا، صبري، بلعيها اول اول، بلعيها خلينا نشوف. الحين دوري اجربها. تشوف لا، ما أتحمل ماما، ما يصير. حلوة؟ لازم آخذ دي. خفيفة صدق، مكوناتها من داخل مو حالية، خفيفة خفيفة ما شاء الله. خفيفة جدا. السان سيبستيان أكثر، أقل منها بشوي. عجيبة، كلش مو حالية، عجبتني والله. في صدق حالي. مو حالية، عجيبة. عفسنا الطاولة. حتى قطع المانجو ماله fresh. المطعم، قصدي الكافيه، كيكاته اللي جربتها عند سان سيبستيان ال fruit cake خطير. جميع الكيكات ب9 دينار 900. لحقوا العرض لمدة أسبوع. التوصيل مجانا، يعني ما بتطلعون فلوس بعد، توصيل مجانا. خلود عفستينها عفس. كملي يا ماما كملي، عجبتنها الصراحة. هذه خطيرة خطيرة، خفيفة كأنها كيكة على آيس كريم على شيء بارد، وايد حلوة. الكبيرة طبعا نفس الطعم. كبيرة نفس الطعم، غير السان سيبستيان طعمها لا. مختلف. الكبيرة اللي من كذي. شنو الكبيرة يعني؟ الكبيرة اللي كذي. okay، الكبيرة اكيد نفس الطعم، بس هم مسوين حجم صغير عشان test تجرب يعني. هذا اسم الحساب كتبوه، تقدرون تضيفونهم تخلونه في قائمة اللي راح تطلبون من عندهم. بس صراحة فرصة هالاسبوع ان كل الكيكات سعرها حلو. زين، خلينا نشوف مشروباتهم. Excuse me. What about the drink? Show me the drink, please. عندهم مشروبات، خلينا نشوف مشروباتهم. خلاص نشيله؟ نسوي take away عشان نودي سعدية ونكملها الليلة. نسوي take away. تسأليني أنا. الشيف مالهم خبرة 23 سنة من تونس. الشيف أشوفه طيب، التونسيين وايد طيبين، ما شاء الله تبارك الرحمن، طيبين بزاف بزاف. حبيبتي. يلا خليني بشيل هذا لماما. تقعد كلامين. مغربي على تونسي، بزاف بزاف. الشيف فنان مالت المحل، مال المحل. ما فيها سكر واجد الكيكة، كلش خفيف. خليني ماما، أنا قاعدة أشيله وانتي تاكلين، بس لا، خليني بودي لها. خلاص يا خلود. Here. خليني تشوفي. لهم حبوب البذر. هذا حبوب شنو هاي؟ يعرفون المتابعين. هاي شنو الحب اللي داخل يجي؟ أمي كلها تجيب لي. اللي يجي معاه شنو هذا الحب يا جماعة؟ خبرونا. اسم الحساب. جبة ثابتة. Passion fruit، هذا passion fruit. ثقيلة بس. هاي fruit ماما، fruit صغيرة اسمها passion اعتقد، صح؟ ما ادري شنو هاي الحب. Excuse me? Chef, I want to talk with the chef. ابغى اساله شنو هاي الحب. Okay. Sorry، بس هذا شنو الحب هذا اللي يجي مع العصير؟ كيف؟ هذا passion fruit، شنو هاي الحب اللي يجي معه؟ هاي عندك الباريستا اللي يقول. شنو؟ الباريستا هو اللي نادها نادها، اسالها شنو هاي؟ لانه هو صانع كيك، ما شو اسمه. هذا الشوكولاتة. What's content of this one? What this? Passion fruit. This one passion? Yes. اسمها فاكهة اسمها passion fruit. Thank you. الفاكهة نفسها اسمها passion. استمتعنا وياكم، لا تنسون العرض، جميع الكيكات 9 دينار 900، بالسعودي 99 ريال. اذا انت قاعده في فندق في البحرين وجاي من السعوديه او من الكويت او من قطر، تقدرين تطلبين كيكه بذور الشيا. وانتي في الفندق، التوصيل مجانا لجميع المحل. إيه. لجميع مناطق البحرين، التوصيل مجانا لجميع الكيكات. هاي مو حبوب الشيا، انا اعرف حبوب الشيا اسوي به. هذه مو حبوب الشيا يا جماعه، غير. المحل موجود في الرفاع، التوصيل مجانا لجميع الكيكات. إلهنا نجمة. اللي نجمة. تقول غالي، ترى اسعار الكيكه اعلى من هذا، بس مسوين عرض اليكم، جميع الكيكات 9 دينار 900. نجمة، شفت تعليقش. وشفتون الشيف من تونس، عنده خبرة 23 سنة، دائما كان يصنع الكيك في فرنسا، في البلدان الأوروبية. يلا نقوم خلود، يلا يا ماما، مشينا. طعمه غريب. تبين شيء بعد؟ نسوي take away نوديه للشغالة. ولا. إيه، خلنا شو اسمه، بس هذا تبين؟ نودي لحمود وش اسمه. Oh, this way. Where is the takeaway cake? Sebastian, there is شكرا نجمة، شفت الحين نجمة. أنا شفتها. شفت ثبت حساب. حاطة خامة قلوب. حاطة قلوب، شفتها. بودي الكيكة، عجبتني وايد حلوة، حتى مالت الفواكه لذيذة. من يوم رايح لازم نطلب من عندهم، ندعمهم لأن كيكاتهم حلوة. مسموح. والمحل راقي. دلال كلهم. شنو؟ دلال. شوفوا شوفوا نراويكم حتى عندهم شنو صغار، شوفوا. حتى حق شيء رجبون فيه. شوفوا عندهم صغار بعد، كلهم مسوين عليه عرض. Thank you. حتى حق شيء ما رجبون. يلا خلنا. I need somebody want my car, okay. ما أعرف إنجليزي، أخبط. تبين شيء بعد خلود؟ خلاص؟ Okay. ماما تودي. لحظة دقيقة أصوره وهي تودي كيكة. شوفوا محلهم صاير في الرفاع. هذا المحل تقدرون تجون تتفضلون. كم هذا المحل. يلا. هذا المحل موجود في الرفاع، طاح موجود في الرفاع عند شاورما بارك. هذا موجود هني محل الكيك. وهذا الشيف طلع خلص دوامه من تونس، خلص دوامه. وهذا المحل، حياكم الله. كيكهم لذيذ خفيف، والصراحة كلش مو حالي، عجيب. ما عليكم اللي قاعدين يكتبون كلام يخربطون، هذولين دايما يروحون للمشاهير وكذا. أول شيء راح نبتدي بكيكة السان سباسيان. Okay, can you the bigger one I want for the live. زين، هاي كيكة السان سباسيان، طبعا مسوين عليها عرض لمدة أسبوع، بيكون سعرها 9 دينار 900. راح نجربها. يجي الصوص شوكليت، ويجي عندهم صوص على فراولة، ويجي بعد عندهم حجم صغير حق إذا بتجين ويا صديقك عازمتنا. How much this one, the small? 2.5. 2.5، يعني تاخذون الكبيرة اقتصادية أكثر. هاي الكبيرة 9 دينار 900. يلا نجرب الصغيرة. خلود تجربين؟ نجرب الصغيرة. هاي حجم صغير وفي حجم كبير. الحجم الكبير 9 دينار 900. كل الكيك عندهم لمدة أسبوع 9 دينار و900. شوفوا ال fruit فيها ما شاء الله بكثرة. طبعا عندهم تقريبا 10 كيكات، كل واحدة غير. في شغلهم حلو ومكانهم حلو مرتب، يصلح للقعدات للصديقات. وطار الفلتر من خشمي. انزين، الحين ما يصير نجربها، لازم نحط عليها صوص. No chocolate? This one. Okay، تعالوا هني عشان تشوفونك المتابعين. هذا الشيف، عليكم السلام، اللي يسوي الكيكات هني هالصوب عشان تبين. يلا عرفنا على نفسك. اسمي مالك من تونس. والنعم. اشتغلنا في فرنسا، ايطاليا، الخليج العربي. ما شاء الله، مشتغل في دول أوروبية كلها. اكيد. انزين. 23 سنه خبره في المشي. 17 سنة تقريبا وانت صانع كيك. 23 سنه. 23، والنعم فيك. راح تقدم لنا الصوص اللي يجي مع السان سباسيان، اللي هو الشوكلت او الفراولة؟ Chocolate. ال chocolate. حاليا راح يحط لنا الصوص، بس بيعرفنا على جميع الكيكات بعد. تفضل حطه، تفضل يلا. تمام. زين، شنو الانواع الكيك اللي تقدمونها في محل اسمه ال coffee shop، شو اسمه؟ Coffee shop اسمه، لا نسيت، لسه جديد هنا في ال coffee shop. زين، شنو الكيكات اللي عندكم عندنا حاليا؟ سان سيباستيان. كيكة سان سيباستيان و fruit cake، وبعد شنو؟ عندنا rose de sable، هاي تيجي بالتوت كمان. تجيب للمتابعين تراويهم؟ تمام، بجيب لك. إيه. حبه هلا بوريها. راح نجرب احنا، بس اذا ما عليكم امر تعطونا سكين وملعقه زياده. حاسة بيتكب علي. يلا يا جماعه، ثبتوا اسم المحل، موجود في الرفاع، ترى المحل جديد. خلود تقصينها عنا، لا تخربينها عشان شو اسمه. يا جماعة لحقوا على العرض في البحرين في الرفاع، مسوين جميع الكيكات على 9 دينار 900 والتوصيل مجانا. العرض طول هذا الأسبوع. خلي ماما لا تلعزلوش، خلي. شكرا. شكرا اللي كتبوا ال account مال المحل، الله يسعدكم. هذا المحل ال underscore طويل يا جماعة. هذا المحل موجود في الرفاع، التوصيل مجانا لمدة أسبوع مع هذا العرض. يلا عرفنا على الكيكة. رز بالسابل. شو اسمها؟ ما ينسمع صوتك. هاي. عطني إياها. كيكة رز بالسابل. اسمها روز. الرز بالسابل. بعد عليها عرض ب9 دينار و900. شنو مكوناتها؟ شنو مكونات الكيكة؟ مكوناتها mousse chocolat. أيوة. و sponge فرنسي. ايوه. والصوص صوص fruit. صوص ال fruit. ايوه. هاي اول مرة انا اشوف الكيكة. هاي رز بالسابل. هاي جديدة؟ مو موجودة في البحرين؟ لا لا. اسمها شنو؟ يا جماعة. رز بالسابل. يا جماعة برا البحرين عندكم دي الكيكة؟ أنا أعلن على طول، أول مرة أشوف دي الكيكة. عندكم إياها في بلدانكم ولا لا؟ يلا قولوا لنا، هاي جديدة في البحرين. موجودة عندكم؟ يقولون موجودة. موجودة رز في بالسابل. بلدان الثانية إيه. يوم. بس البحرين أنا ما شفت صراحة. أنا أعلن بس ما شفت الكيكة هاي. زين، مو موجودة عندهم في بلدان كاتبين عندنا، واحنا تقول لا هاي موجودة في الجنة. زين، تعطينا بعد كيكة ثانية نشوف شنو مكوناتها. كلهم عليهم عرض، كل الكيكات. يلا خلود. هاي لازم نشيلها. يلا قطعي انتي. لا هاي لازم نشيلها. هذا بطلة 1. تعال وياي شيل السكين لا يعطونا. 1 2. كم هاي الأمبرا. شو اسمها الكيكة؟ هاي الأمبرا، هاي فرنسية. كيكة فرنسية. هاي جديدة منزلينها اليوم. كيكة فرنسية اليوم منزلينها، بعد مسوينها ب9 دينار 900. يا ويلي لحقوا على العرض ثقيلة. كلها شوكولاتة. كلها شوكليت ب9 دينار 900. في داخل بعد مسوين حواليها كلها كندر. كلها chocolate. chocolate. مظبوط. شوفوا شلون هاي اليوم نازلة عندهم ب9 دينار 900، يعني 99 ريال كيلو كامل. اغتنموا الفرصة والتوصيل مجانا في البحرين. شوفوا شلون ما شاء الله هي تكفي تقريبا من 8 إلى 15 شخص أتوقع، صح؟ إيه، مظبوط. من 8 إلى إلى 15، لأن أنا صانعة كيك سابقا فأعرف الحجم يناسب كم. لحقوا على العرض 9 دينار و900. قلت لي مكوناتها كلها شوكليت. كلها شوكليت. تفضل. ماشي شوكليت. حلو. نحتاج صحن عشان الكيك. زين قصة بنات، كله عرض، كله عرض. لحقوا على العرض لأن المحل توه جديد، فحابين يدلعونكم يسوون لكم عروض عشان تشوفون مكونات الكيك. اي شهي. احب ننتظر بس يجيبون صحن. بنات الحساب الشخطة مو فوق، underscore تحت. تحت غلط، انتوا قاعد تعطون الحساب غلط، لازم underscore تحت. شنو هاي الكيكة؟ هاي pistachio نوتيلا. pistachio نوتيلا، تخيلوا كم؟ 9 دينار و900. 9 دينار و900 يا جماعة. هاي pistachio مع نوتيلا. للتجمع جمعاتكم، للأهالي، للأعياد ميلاد، للمناسبات، عيد ميلاد زوجك، أنتي تشتغلين في مكتب، تبغين تودين للموظفين، بمناسبة الله يبعد عنكم الشر، بمناسبة مرض السرطان تودين المكتب، احتفالية بسيطة موجودة عندهم لمدة أسبوع، 9 دينار و900. تسلم ايدك. شوف الباقي، بس تقول لها تعطينا صحن عشان نجرب الكيك. المحل موجود في الرفاع، التوصيل عندهم مجانا، وانتين قاعدة في البيت تكلمينهم الحين يوصلوش مجانا مع هذا العرض لمدة أسبوع فقط. لحقوا على العرض، وايد عندهم أنواع للكيك. الحين بيجيبون، نطري شوي خلود. بنات اعطونا الحساب عدل، قاعد تكتبونه غلط، قاعد تكتبونه غلط، هذا الصح. شوفوا مريم كتبته صح، ال underscore لازم تكون تحت. والمحل فيه يصلح القعدات ويصلح تعزمين عيد ميلاد صديقك بحجم صغير. شوفوا الحجم الكيك الصغير، عندهم احجام صغيره يا جماعه. تفضل. تمام، هاي لوتس كيك. هاي لوتس كيك. لوتس كيك. مسوينها على طريقتها الخاصه، طبعا هي تشكيلتك صح؟ ايوه. بعد 9 دينار و900. لوتس كيك موجود في محل ليلارين، موجود في الرفاع. تفضل. ما جابت. اللي صحن كباب؟ إيه. Okay. وشوكة زيادة بعد. عندهم كيكات صغار. تحتفلين بعيد ميلاد صديقة، هني المكان راقي. Excuse me, one more. عيد ميلاد ما. اي واحدة عيد ميلاد صديقتها تقدرون تجون المكان لانه كشخة. خلونا نرويكم المكان كشخته. شوفوا، تقدرون تجون هني. هذه الكيكات وهذا المكان وهذا ديكور المكان. شوفوا شلون قعدات هني، وهني بعد عندهم مشروبات تقدرون تتفضلون. احنا حاطين اغراضنا هني وكذا، عفسنا المكان شوي عشان تص.